واول حرف من عندها واو. واوي. بلكي الله يطلع اسمي. يلا فرها فرها فرها، يطلع اسمك. لاحظتوا اخواني الطلاب، ونعتذر من عندكم على هاي العفويه، اي استاذ يجي هنا بلكي يطلع اسمي. 200 بالانجليزي. ما شاء الله. تاخذ 200 عمي. لا، حد 30 35. ديتي الاستاذ سجاد مشط نوعية ممتازة جدا. اعطينا اي شيء، اعطينا اياه، نعم والله. والله انا قلت له بلكي تفوز. انا زين والله، زين بالانجليزي. انا ما اجيب 200 اذا امتحن. لا على والله. هذا المنهج غير. تعجب. رحم الله والديك. شنو هاي؟ والله انا ما اتنازل، والله تعبت. دوم الجزء الثالث. أي. هو الايفون 17. هاي زين. يا الله، بلكي اطلع اني. This car your it is he. لا لا. Your يدري يدري. Your in the SpongeBob SquarePants. اقول لك ايش هاي؟ اي يعني. سبونج بوب ايش جابه؟ اسفنجه، اغسل سيارتي بالاسفنجه. 100، بس ايش وقت؟ ما اقول لك ايش وقت هسه. من الاستاذ اللي راح يجي يسحب الفائز الثالث ما يربحش. ها، عفوي ايفان. هاي لازم نحضر، ما يصير. طبعا هاي الايفان، هاي الايفان هيك. شو السالفة؟ لا متفق ولا شيء. لا، ايش متفقين؟ لا، امانه انا مو مصداقية تقولون 100%. هاي وقعت. مهند السوداني. كم صاحب البيت عندي هاي مال السعادات، خليني اجيبها. يلا.